حينما يدعو المسلم في صلاته أو خارج صلاته ويقول: سجد وجهي الذليل لوجهك الجليل، سجد وجهي الفقير لوجهك الغني، سجد وجهي الفاني لوجهك الدائم، الشيعة يقولون أننا نقصد بهذا السجود أننا نسجد لمهديهم وليس لله تبارك وتعالى، وكل هذا الكلام يكون في حق مهديهم عياذا بالله. سجد وجهي الذليل لوجهك الجليل، سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل، سجد وجهي البالي الفاني لوجهك الدائم الباقي، سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير، سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين. فوجه الله تبين معناه من كلام علي إنه إمام زماننا. والله إن هؤلاء قد أوغلوا في الشرك، امتلأت به قلوبهم وعقولهم، يتلذذون بالشرك بالله تبارك وتعالى، يتلذذون في جعل صفات الله تبارك وتعالى لأئمتهم عمائم مزيفة.